شرشوحة. انت الشرشوح. يا شاضومة يا شرنة. انت ترجيتني صبح ومسا لحتى قبلت فيك انا. انا ترجيتك العادة؟ طارق okay so okay stop. ايش عم خلص تحكي؟ guys please. okay stop. please، شو انا اول live ثلاثة وما كنتك تعملوا هيك، خلص اقتل. انت عم بتقولي okay العادة؟ انت صح، خلص انت صح، انت فزت، انت فزت، انت صح. اعتذري. انت صح، excusez-moi، خلص انت صح. اعتذري. اعتذرت خلص، حج بقى خلص. ما بدك يعني احكي حلبي؟ وائل، هي ليه ما بتحب الحكي الحلبي؟ معلم ما بعرف، هي حلبية؟ هي حلبية؟ عساس يعني خوي بيحب هي اللهجة هو. على خير. يا عم بتعلق مع الحلبية، عم بتقول حساس خوي بيحب اللهجة. حبيبي في حدا سوري بيحب اللهجة الحلبية بشغل. يلا بشوفكم على انا خير. بحبها قسما بالله بحبها. لا الخير تكذب، والله. لا لا تكذب، لا تكذب. انت اكثر لا واحد تكذب. بتمسخر علي. اكثر انا واحد. بقى بس بلا كسب. هاي العادة طاول. يلا الله مع دربيلة. يلا بشوفكم. يلا. bye. خلينا بريحة طيبة. bye. وانت وليه؟ انت ولاك. الحقيقة يلا. انا؟ يلا. لا لا لا. ما بدك تضلي هون تتحملي خيرتي الحقيقة. يلا. قولي له، قولي له موافقة خلاص، قولي له أنا بتحمل وخلاص. طيب ساهر، بس بدي اياه يفهمني انه ما في داعي يخار على كل شيء. انا بتعرفي ليش ما في داعي يخار على كل شيء؟ انا زلمة بخار. طب ما أنت بتعرفي كيف راسهم، خلص أنت قولي له. مرة ساهر هذا الموقف صار عنا عن جد، اقسم بالله كنت بالمانيا، okay، وين كنا رح نطلع؟ اقسم بالله ما بتذكر. تخيلت لبسي 3 مرات، اقسم بالله. ايه بدك تغيريه 10 مرات. اقسم بالله خيرت لبسي 3 مرات لبين ما شو باخر شيء مو موافق، بس وعمل وشو يعني زعلان مني فوق هذا، زعلان مني، عرفتي يعني يعني لا okay، تفكري، لا تفكري، لا تفكري انت انه خيران لاني حابك يعني. بعرف. فهمت علي؟ بعرف. لانك ماشي معي بالشارع. بعرف. ايوه بعرف. يعني لا تفكري اني مستمتع بمنظرك بعرف. شعراتك السود هدول. بعرف. يعني مو شعراتك سود وطولك 164 163 وحلوه وعندك شامه ومدري شو، يعني انا عاجبتيني، يعني لا تفكري. يعني لا تفكري اذا ما بتعرفي تحكي يعني انه عاجبتيني، يعني ابدا. يعني انت مفكر انه انا عجبتك؟ انت طولك 200، انت مفكر انه انا عجبتك؟ guys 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 خلصنا، خلص اقتال. انا فوتوني ب stress. خليها تعتذر مني stress. لا فشلت. انا متاسفه عنها، انا لا متاسفه ساهر، عنها. انت اكبر من هيك. لا قلبك خلص كثير طيب. حبي خلص. شو عم يشرب اندومي؟ ايش تشرب؟ شوفي شوفي رح اقول لك شغله، المشكلة انه هو يخار على الشغلات، انه الشغلات مفيدة يعني. okay على ميشيل مورا okay يخار، okay ما في مشكلة. على مو يعني شيء حدا هيك كريستيانو يخار يعني عليه. ايش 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 مثلا انت من وين بغار عليك؟ بس على الشغلات ما بيستاهل يخار، هذا شيء تافه. مثل شو؟ طب احكي لي مثل شو؟ يعني احكي لي مثل شو؟ مثل شو؟ يعني مثلا اذا قعدت مع حدا تافه على التيك توك بيخار. طيب لانه ما بينفع تطلع اذا هو ما كان معك. ممنوع تطلعي بس معي. مريض نفسي. انا ابوكي وامك واختك واخوكي. ساهر شو بتسميه هذا؟ مريض نفسي ايه ولا لا؟ مريض نفسي. يو حبي هذا مهووس مش مريض. ليكون هذا اللي عم يبعث لي من رسائل جاهل مجهول. ورد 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 جالس 20 وردة. هذا المي في حنفية ورد. خرفتك؟ ليه بيشرب من الطنجرة؟ بس دفهم. اطيب اطيب الطنجرة. طب فوتوا رابع تركيني لحالي. لا نحن كلياتنا ببعض. تعرف انه كيف بدي اسالك؟ بدي اسالك كنت سؤال عشان ليلى. تفضحي كيف تفضحي. ممكن هيك تخفف غيرتك عليها؟ ما بس انا سهورة، انا زلمة غيور. انا زلمة بغيرتي متمرد. طب ليلى انت لما تعرفتي عليه مش ما كنتي عارفه صفاته؟ بتعرفني بتعرفني هيك بتعرفني هيك. ثواني ثواني okay انا بعرف انه على فكرة هي زحفت لي، هي اللي زحفت لي، هي اللي زحفت لي. مو صح. تبعت لي امان رد علي. هذا الموضوع، هذا الموضوع بشكك فيه. شو؟ بشكك فيه للموضوع. اقسم بالله انه هي اللي بعثت لي. انا okay، انا بعثت اول رسالة، هذا الشيء الصح، بس بعدين مين؟ بس يمكن على بلش. النوايا طيبة ما بعتتها، شو رح تبعت لك يعني؟ اقسم بالله هو يحط لي لايكات على كل صوري، اقسم بالله العظيم. لو انا حاطط لك لايكات على صورك؟ على story تبعي لما كان عندي بس اهلي على التيك توك. لك مين اللي اجى، مين اللي اجى بعت لي على الانستغرام انا بدي اطلع على التيك توك، فيك انا قلت تساعدني؟ لك بدي اجي. فيك تساعدني؟ طب عادي، كل بنت هيك ممكن بالاول. لا كذب. لا لا لا، لا ميتة لا لا، بدباديبي مو كانت صح. ميتة بدباديبي، ميتة لا بدباديبي. والله يوه. لا بدباديبي ميتة. خيو أنت- ايه ايه، انا هيك، انا هيك، okay انا هيك، هيك عملت. يلا اعترفي. هذا مو اعتراف ترى، بس خلصتوا بحكي قتال؟ مشان خلصتوا اسئلة؟ اعترفي إنك ميتة خلصتوا؟ خلص بدباديبي. انتوا اياها. خلص تعبت، عم يفوتوني يا ميتة. ب stress guys. يا ميتة بدباديبي. ليش انت هيك واحد بيستفز؟ انت شخص بيستفز الثاني. عفوا؟ انت ليش بيستفز شخص ثاني؟ انا ماني شخص روسف، بتعرفي حالك شو عامل. اها، انا شو عملت؟ سهر ليه بترد؟ شو يعني عم برد؟ طالع كل شيء. مش مركزة معكم. بتعرفي حالك شو عامل قبل شوي. قبل شوي ما عملت شيء. خلص please بنرفع بعض ال live. لكأنه هذا لك خلص ساهر، هذا الجني وفايت فيه والله العظيم. حبي. طيب بعد ال live، بعد ال live انت ابتسمي اسا، وزعي طاقات، فيش داعي تحرقي من دمك على الفاضي. ايه والله ما بيستاهل. لا ارحب يا ماتريكس، حوت خويي بس معيتك. ليلى جيبي بنت او حدا. بدك جيبي لنا بنت، جيبي لنا بنت، جيبي لنا بنت ليلى. بدي اجيب شب. لا. ليش لا؟ بس ما انت موجود معها على ال live. اذا انت من دار ابوك بتجيبي، ممنوع حدا يشوفها. ايش عندي 4000. ممنوع شاب يشوفك، شاب يحاكيكي live، live يحاكيكي. شو برجك برج الاسد؟ لك بدي اجيب مشان ساهر، شبك؟ ممنوع تسمعي صوت شاب غير صوتي. لك مشان ساهر، ساهر. ما عندي لا ساهر ولا ماهر. حبي انا خاطبه، بنفعش اصلا يعني ما خاطبه ممنوع. يعني اصحك تفكري انه اللي عندي اهون من اللي عندك حبيبتي، بالهوا سوا. والله؟ كيف اللي عندك والله؟ ايش؟ شو جنسيته ساهر؟ ما اللي عندي مريض نفسي. شو جنسيته؟ مهووس، هداك مهووس. سوري سوري. مهووس. لا مش سوري حبي. سورية سورية. لا انا وين؟ سورية، بس هو شو جنسيته؟ عم تسألني هي شو جنسيته؟ لا فكرت عم تسأل على سهور. انا من سوريا. بس هو شو جنسيته؟ المهم فعم بحكي لك ليلى انه هو مريض نفسي اللي عندي، يعني اصعب من اللي عندك، مهووس. هداك حاطط لي بالسيارة شو اسمه هذا اللي بيراقب؟ GPS. GPS. حاطط لي حاطط لي GPS بالسيارة. مريض مهووس، مريض نفسي مهووس. اذا لبست لبسي غلط بيقول لي ابصر من رايحة تشوفي، لازم اضلني 24 ساعة معه على الخط. اذا انا بالبيت ما بي عادي، انه عادي ما اتصل لاني بالبيت، السيارة بالبيت، بس يشوف السيارة تحركت من تحت البيت، اذا بدي اغسل السيارة وادفع مصاري اللي بيغسل لي السيارة ممنوع اطلع فيه، يعني لازم اكون هيك معه على الخط وعم بدفع مصاري. عم بقول لك اطلعي بتاكسي، اتركي سيارتك تحت البيت، اطلعي بتاكسي. لا ما هو اصلا الخارطة بالتليفون. شو تنخلطه هي؟ بدك تخرب لي بيتي انت، خلص خليني ساكتة انا. طيب كيف تعرفت عليه سورة؟ دبي. خلاص طارق غير الموضوع من حياتك، متأكلين انا وياه. ايوه انت ليه عم زبطي حالك وليه؟ شلاتية؟ ليه عم زبطي حالك؟ عم بحط بس حمرة. من بكره لحظة الو، ليلى، من بكره ممنوع. من بكره بتفتح live انت شعرك منكوش وريحتك طالعه ولابسه كنزه مشقوقه ووسخه وما بتمكيجي. اذا بشوفك مزبطه حالك يا ويلك. مريض نفسي. هسه فهمت ليه، هسه فهمت ليه ليلى ما بتحط make up بالفيديو باللايفات. من وراك، من وراك. لا طارق الا ال make up حبي، لا لهون وبس صراحة اوفرتها. لا انا من حقي احكي حبي، اذا ليلى عن جد هو لهالدرجة حاطط موضوع انه حتى مكياج، لا over. سهورة اطلعي برا، بيعد النور بيطلع. لك بيطلع. لك لما كنت معه ما كنت اطلع لبرا لحالي. بس واذا حطت make up؟ اقسم بالله مريض نفسي. طارق لي مشاعري. رح اخذك على الدكتور نفسي ترى.